بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين من الجنة والناس
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما
Grazie, ci lascio un